آمن وإنك لما تبقى في مشكلة كبيرة، آمن إن الرب يهيمن على تفكيرك. آمن إن الرب يهيمن على تفكيرك ليقودك من خلال تفكيرك إلى إنقاذ. لولا أنهم فكروا ما كانوش خدوا الخطوة. يعني ده كان الحل بالنسبة لهم. فكروا هنقعد كده هنموت، هندخل المدينة هنموت في مجاعة جوه، فيش حل قدامنا، نغامر نروح عند الأعداء يمكن يشفقوا علينا. لولا هذا التفكير لم تكن لهم نجاة. إذن لماذا أتيت بهذا المثل؟ لكي أقول لك أن الرب أحيانا يقودك من خلال التفكير. من خلال التفكير، خلال بيت مثلا في مشكلة، زوج وزوجة يفكران معا، فيش حلول بس في حتة صغيرة أحسن الوحشين. أحسن الوحشين دي كانت الإنقاذ. هذه القصة تقول هكذا: إنقاذ جه، أنت بقى بتفكر وتصلي مش لاقي غير الحل الصغير ده، إنك تبيع البيت وتعمل مش عارف إيه. بس لو أنت عندك إيمان إن الرب ورا تفكيرك وقراراتك، اعلن ثقتك إن الرب اللي عمله مع الأربعة دول يعملوا معاك، لأنك لست سلبيا، صليت وفكرت. وده أحسن الوحشين، بس مع الرب يكون مش أحسن الكويسين، يكون الحل الذي يمجد الله. نتعلم من الكلمة احترام التفكير والحوار. ايه اللي حدث؟ نكمل معا. ذهبوا فوجدوا المفاجأة، ونرفع ايدينا ونعلن ايماننا ان الرب يفاجئنا وهو يقودنا. وقد يقودنا الرب بهذه الطريقة احيانا. الأربعة دول مش وقف كل الخيام، دخلوا فيش حد، وبعدين دخلوا خيمة، أكلوا، كانوا جعانين قوي، وشربوا وحملوا منها فضة وذهب وثيابا ومضوا، وبعدين خبوها وطمروها، وبعدين رجعوا ودمة أخرى من خيام العدو. العدو هرب. ليه؟ الرب تدخل. انت وانت تعبان وهو يعني تتصور كده ان هم رايحين وخايفين وهيحصل ايه والفلوس هتيجي منين وتصلي وتعبان وانت تعبان. الرب كان بيعمل عمل عظيم من اجلك، يفاجئك به في الوقت المناسب. ده الرب الذي يختبر. اختبار. تبقى انت رايح وبتتحارب بالله، اكيد رايحين قلقانين وتعبانين متوقعين انهم يموتوا، احتمال يموتوا كبير، بس في الوقت ده اللي هم رايحين كان الرب بيجهز الانقاذ لهم. اختبار عظيم مكرر. نعم مكرر، يتكرر معك ومعي.
لأن إله هؤلاء الأربعة هو أيضا إلهي وهو أيضا إلهك. لما بقى دخلوا وحملوا ومضوا وثمروا، هنا بقى الطبيعة القديمة دخلت. هيرودس اللي كنت بتكلم عنه في الصباح دخل، وكثيرا ما يدخل حتى وانت شايف انقاذ الرب. الطبيعة القديمة ممكن تشتغل. ليه؟ لأنه واضح انهم الأنانية تحكمت فيهم، لأنه راح وأكل وشرب وخد وطمر، يعني خبى والقيمة، يفكر في نفسه ولا يفكر في الناس اللي هتموت جوه المدينة. احذر هذا، ان لما الرب يعمل معاك عمل ان تنحصر في ذاتك. كن حذر من هيرودس، البغضة، الأنانية. ايه اللي حدث هنا بقى؟ يقول لك ثم قال بعضهم لبعض لسنا عاملين حسنا. رائع. وارفع ايدك كده واعلن ايمانك ان الروح يتدخل حينما تفكر بأنانية، حينما تتصرف بأنانية. ودي قيادة من الرب، مش القيادة ان ينقذك من العدو الخارجي، القيادة ايضا ان ينقذك من العدو الاخطر، الأنانية اللي جاية من الطبيعة القديمة. لسنا عاملين حسنا، ده عمل بقى. لسنا عاملين حسنا باسم الرب يسوع. يبقى عندنا الاتضاع اللي خلينا نقول لا، اللي احنا بنعمله ده غلط. انا ليه مش بفكر في الاخرين؟ مشكلتي اتحلت، لكن ليه انا مش شايف الناس اللي كانت تعبانة معايا او اللي كانت تعبانة بسببي؟ الأنانية. ونرفع ايدينا مرة كمان عشان نعلن ثقتنا ان الرب هيخلصنا من الأنانية، ويخليني دايما عندي أحشاء الرب. أحشاء يعني حاجة داخل تخليني أشعر بالآخرين وأمشي في سكة الرب كما الرب وضع ذاته من أجلنا، هكذا ينبغي نحن أن نضع أنفسنا من أجل الإخوة. اوعى تكون بتبحث عن راحتك قبل راحة من معك، تبقى أناني. لسنا عاملين حسنا. هذا اليوم هو يوم بشارة ونحن ساكتون. إن انتظرنا إلى ضوء الصباح يصادفنا شر. ده بقى جاي من عمل الروح جواهم، الخوف من نتائج الأنانية. هل تخاف من نتائج الأنانية أم لا؟ الروح يبكت. لسنا عاملين حسنا، احنا بنعمله ده غلط.
احكم على نفسك رجاء. احكم على نفسك انك في مواقف مع افراد اسرتك اناني. احكم على نفسك. في معاملاتك مع اشخاص في الخدمة في بعض المواقف اناني، تفكر في حقوقك. بس الكتاب يعلمني من القيادة اني اضحي بحقوقي من اجل المحبة. ده كتابي. تضحي بحقوقك من اجل المحبة. ومش هتقدر تعمل ده بدون شركة مع الرب. لان انت بطبيعتك اناني. الطبيعة القديمة فيها الانانية، لكن بالرب الطبيعة الجديدة تشتغل، وتبقى شايف ان الخطر الحقيقي جاي من أنانيتك مش من الناس والأحداث. لسنا عاملين حسنا. هذا اليوم هو يوم بشارة، واحنا لازم نبشر، لازم نروح نجري على المدينة نقول لهم تعالوا. ليه تموتوا من الجوع؟ ما الخيام بتاعت العادية ما فيهاش. اليوم هو يوم بشارة ونحن ساكتون. يمكن يكون الرب عايز يقول لك حاجة من الآية دي. انت ليه مش مشغول بناس؟ لماذا؟ اليوم هو يوم إن انتظرنا إلى ضوء الصباح ضفنا شر. هلم الآن ندخل بيت الملك. لو أنت اختبرت الرب، لو أنت اختبرت حلاوة الرب، لو أنت اختبرت الحرية، كنت في الطين والرب جابك وغسلك. زي دول كانوا هيموتوا واختبروا الحياة. اذهب بيت الرب بقى، الناس اللي بتحضر في الكنيسة. عندك حاجة تقولها للآخرين ولا لا؟ حاجة اختبرتها. عايز أسمع صوت الرب وهو يقودني لأخبر شعب الرب اللي في دوائر حياتي باسم الرب يسوع. يبقى عندي حاجة اختبارية مش جاية من القراءة وسماع العظات، جاية من اختبار. لا أريدك أن تتحدث عن تفاصيل حياتك، ليس ده المعنى، ولكن أن تقدم شهادة إن في علاج للمجاعة اللي عندك. تقول للناس كده في علاج، في خلاص، في إله يتدخل في الوقت المناسب، في إله يصنع معجزات، في إله يخلي الأعداء يهربوا من أمامك دون أن تحارب ولا عملوا أي حرب. اختبار. في إله يغير الأوقات والأزمنة، يخرج من الجافي حلاوة. هي دي القيادة. الرب قادهم للخروج من الأنانية والسير في الطريق الأبدي، طريق المحبة التي لا تطلب ما لنفسها.
إن انتظرنا إلى ضوء الصباح. شوف الخطر هنا، في خطر على الخادم اللي مدعو ويتكاسل عن الدعوة، زي ما حدث مع يونان. يصادفنا شر، فهلما الآن ندخل ونخبر بيت الملك. إذن سماع صوت الرب حينما تفكر تثق أن الرب يتحكم في حواراتنا، وتسمع صوت الرب يقودك حينما تقف ضد الأنانية التي فيك. لما تقف ضد الأنانية سيقودك الرب، وقادهم. ويقول الكتاب جاءوا ودعوا بواب المدينة وأخبروه قائلين.